طبعا يا جماعة أنا كنت عامل فيديو من فترة كده اسمه كفاية طلبات ساعة الأكل. بس أنا بعتذر جدا، أنا آسف. ما كانش ينفع إن أنا أقول كده، بس لأ، أنا كنت المفروض أقول كفاياكوا طلبات خالص بقى، يعني نقفل القصة دي عشان الواحد زهق. أنا آسف، أنا بعتذر إن أنا قلت كفاية طلبات ساعة الأكل. أنا كنت المفروض أقول كفاياكوا طلبات خالص بقى، يا إما تعرفوا أنتوا عايزين إيه بعد كده تقولوا لنا، يعني اعرفوا طلباتكم كلها مرة واحدة بعد كده تعالوا قولوا لنا. يا مؤمن ده الواحد بينزل 7000 مرة في اليوم الواحد. ده انا ساعات ببقى نايم في امان الله، اصحى من النوم يقولوا لي انت كنت صاحي جوه ومش راضي تقوم. ايوه، انت ما بتشخرش، طالما ما بتشخرش يبقى انت كنت صاحي ومش راضي تقوم. افرضوا كنت معمول صامت، افرضوا زهقت من كتر ما بشخر وما شخرتش، هل انا كده مثلا ابقى صاحي جوه ومش راضي اقوم؟ طب ما انتوا عاملين فطار زي العسل بره، يعني الواحد المفروض بدل ما يعمل نفسه نايم كان يقوم يفطر. مش معنى كده ان انا مش عايز اقوم عشان ما اجيبش حاجه، ما انا كده كده هجيب حاجه. هو انتوا بتبطلوا طلبات؟ الفكره كلها ان الواحد بس بيبقى نايم شويه، ببقى صدعت من كتر ما بشخر، مش معنى كده ان انا صاحي جوه ومش راضي ارد. ده اخر مره نطيت من البلكونه عشان كل ما يشوفوني رايح ناحيه الباب يفتكروني رايح اجيب حاجه، وتحس سبحان الله ان هم اول ما تقرب من الباب تلاقيهم اي حاجه عايزينها. قوم هات كيس ملح، قوم هات فلفل اسود، قوم هات مكرونه، قوم هات صلصه، روح هات وما تجيبش. يا اخي تحس ان في صوت بيعصبهم كده اول ما يسمعوه، صوت اللي هو الصوت ده بيجنهم، بيحسسوك ان لما بيسمعوا الصوت ده كده ان انت بقالك 9 ساعات مثلا قاعد بتتملكع من السرير للكنبه للكرسي. ما يعرفوش ان انت 7000 طلب عمالين بيطلبوه منك وريحت بس، لا دي بس كده. فاول بس تشتكي، انا عايزك تشتكي، انا هدخل لك بالحته دي. انت فاشل، انت عاطل، انت ما بتشتغلش. فتشتغل، تنزل تجيب طلبات البيت، تجيب اي حاجه احنا بنحلمها. بص، اي حاجه تخطر على بالك، هفوه كده فسوه كده تخطر على بالنا انت هتنزل تجيبها. لو تتكلم انت ما بتشتغلش، انت عاطل، انت عال على المجتمع. هي دي الكلمه اللي ذلين ابونا بيها. يا اخي ده انا في مره معدي من قدام امي فجبت لها اللي هي عايزاه، بتقول لي هو انت ليه ما جبتليش اللي انا طلبته منك؟ طب ايه هو حاجه اللي انت طلبتيه مني؟ ما انت لو مهتم كنت عرفت. على فكره انت امي مش خطيبتي، يعني ايه لو مهتم كنت عرفت؟ ده خطيبتي شخصيا، ما تنفعش تقول لي كلمه زي دي. الواحد لو بيشتغل مش هيتعمل فيه اللي انتوا بتعملوه فينا ده. حرام. الواحد بيبقى ماشي في الشارع حته بس ان هو يفتكر انتوا طالبين ايه، دي بتبقى عذاب. يعني ملح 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 ملح، في الاخر ارجع ببرطمان صلصه. فانا طالب منكم بس يعني لو تكرمتوا يا تخلوها مره واحده في اليوم ننزل فيها، يا اما تفتكروا طلباتكم كلها مره واحده عشان ما تخنقوناش. وبعدين ما تصدقش دايما اي حد يقول لك تعالى بس خد جنبي هقول لك حاجه، الكلمه دي بعدها ان انت هتنزل على طول، هتنزل بقى تجيب لكم شوكولاته، هتنزل بقى ان انت تجيب لهم طلبات البيت، المهم ان انت هتنزل. وبعدين حذاري ثم حذاري ثم حذاري ان اي حد يدلعك في وقت غير ما، يعني اي حد يدلعك في اي وقت اعرف ان الدلع ده في صالحه هو مش في صالحك انت. يعني اي حد يقول لك كوتي كوتي كوتي، مفيش بغل بيتقال له كوتي كوتي. مبدئيا كده مفيش بغل بيتقال له الكوتي الكوتي، الكوتي الكوتي دي اتمنعت. اعرف كده ان هو عايزك في مصلحه، وش يا كوبايه شاي بقى، يا تنزل تجيب له حاجه، يا تجيب له سجاير، المهم ان انت هتنزل برضك هتنزل. فمعناها اي حد يدلعك في اي وقت اعرف ان هو بيدلعك عشان خاطر مصلحته هو. صدقني لو مش عايز منك حاجه هيديك بكوبايه الشاي في وشك. وبعدين حابب اقول لكم شويه نصايح كده على الماشي. الاوقات اللي انتوا هتنزلوا فيها هتنزلوا اول ما تسمع كده صوت غامض بيقول ايوه ده مفيش شاي، ده السكر خلص، نسينا نجيب ملح، اعرف بعدها ان اسمك هيتذكر في اول الكلام، اسمك كده هيجي بالخط العريض هيتذكر. طب نادوا البغل اللي جوه بدل ما هو قاعد كده يجي يجيب لنا طلبات البيت. فحاول ثم حاول يعني ان انت تجيب الطلبات كلها مره واحده. وبعدين تاني نصيحة حابب اقولها لك، اول ما تعرف ان في ضيوف جم او جايين حاول تاخد عقد عمل في سويسرا، حاول تهاجر كندا اسبوعين. بص روح بات في الشارع، المهم ما تقعدش في البيت، لان انت كده بقيت الراعي الرسمي للنزول الخطوات اللي جايه. فحاول بقدر الامكان اهرب، روح نام مع القطط اللي بتبات على السلم بره، كده كده مش هيطلبوا منك حاجه. خد شنطتك ولحافك وروح نام في المنور اسبوعين. والنصيحة التالتة حذاري ثم حذاري ثم حذاري ان اخوك الصغير يعيا. بص حاول بقدر الامكان ان اخوك الصغير دوت ما يتعبش، لان ده اللي شايلك حرفيا على كتافه، ده اللي شايل همك وهم البيت وهم الطلبات كلها. فدوت لو عيه قدامك حلين، يا تعالجه على حسابك يا تجيب مكتب وتستقبل طلبات البيت اللي جايه لك، لان انت ساعتها اللي هتنزل. وممكن اخوك يخف من اسبوعين بس يعمل نفسه تعبان عشان خاطر انت اللي تفضل تجيب طلبات البيت، وحتى لو خف هيقولوا لك ده اخوك الصغير لسه قايم من العيا فانت اللي هتنزل.
وبعدين رابع نصيحة كنت عايز اقولها يا لك. جو قول ايوه لك يا جو يا حبيب قلبي، ايوه يا بغل ايوه، البيت يا انجز. وردة عايز البيت ايه؟ المفتحة ايوه يا عصفور تمام. الجناين، كنت عايزك في موضوع بلا كده. موضوع بلا زفت، انا غير في داهية. وطلبات اليوم دي كلها كوم، ومروحة مين اللي يجيب العيش دي كوم تاني خالص. اهو مروحة مين يجيب العيش دي بقى اللي بتخليني اندم على قرار اني ما دخلتش الجيش، لان انا في الجيش ما كنتش هجيب عيش، وهو ده اللي بيحصل فيا. يا ده يوسف، قوم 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 ياض ياض، قوم. قوم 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 ياض قوم. في ايه يا حاج؟ انت هتاكلني ولا ايه؟ مفيش حدانا عايشة من امبارح. قوم اتلفلنا العيش بعد كده ارجع نام. ايش يا حاج الساعة 4 الفجر؟ ده زمان العيش نفسه لسه نايم. شوف قسما بالله العظيم لو ما تقومش تجيب لنا العيش لا هطخك عاد. لا لا، قوم فز. حاضر يا حاج حاضر، سيبني بس نص ساعة وهقوم اجيب لك اللي انت عايزه. حاضر. لو ما قمتش لا هطخك يا ولدي. الا العيش، انت عارف العيش حدايا اغلى من امك. بص بص، استنى، خد خد كل ده وسيبنا نام شويه. قوم. بص انا عندي لك حل. امي جايبه كيس ويندوز. ايه ده بجد؟ امك يا ولدي جايبه كيس ويندوز ومخبياه من ورايا؟ امك تفسى ببطني وتعملها يا ولدي. فين؟ مخبيها تحت السرير جوه. روح كله وانا نص ساعه بس وهقوم اجيب العيش. بص روح انت كله وانا هقوم وراك على طول اجيب العيش. طب انا عدل اشوفه عاد، وانت خلص قوم عقبال ماكله. ماشي ماشي يا حاج. ما تخلصنا يا اخويا عاد، هنقعد اليوم كله في الحمام ولا ايه؟ يا عم هو انا اروح منك فين؟ انت داخل ورايا حتى الحمام. خلص الفرن زمان هشطب اهو جاي. العيش اهو، ممكن اخش انام بقى ولا في حاجه تاني؟ دقيقه واحده، عايزك تدل تجيب لي كيس البوز بتاعي. انت عارف ان ده فطاري وانا ما افطرش غيره واصل. اما بوزو ايه اللي انت عايز تاكله في السن ده؟ هو في حد في سنك ياكل بوزو؟ عم انسى انك ابويا لمده 7 ساعات بس انامه. نفذ الامر ياض، نفذ الامر. حاضر يابا حاضر، هجيب لك البوزو اللي انت عايزه يابا. يا رب يا رب، انا تعبت. انا مش عارف هو بيعمل فيا كده ليه. يكونش جوز امي مخبيين عليا؟ ممكن انا لما اطلع ما انا طلعت بس انا عرفت. يا بيت لسه فيك الحرجات دي عاد. يا بنت فاكره يا بنت، فاكره يا بنت، فاكره؟ انا مش فاكر وما عاوزش افتكر. كانت ايام سودة على دماغك ودماغ اللي خلفوكي. غوري استني هصالحك. الانبوبه اهي. في حاجه تاني بقى ولا اخش انام بدل ما اديك بيها؟ لا اسف. ايوه يا اخويا في السجاد، خش على السجاد وانا عدل اكل الكراتيه وهطل عليك. غور. لا انا مش داخل بقى على سجاجيد بقى. لا معلش انت ابويا وكل حاجه وليك احترامك، بس انا مش داخل على سجاجيد. انا ماشي. قوم قوم ياض. Kick it, Robo Kicks.
بقول لك يا بت، مالك هتضحك كتير ليه؟ بقول لك يا بت، ايوه معاك عاد، ايوه معاك. خلص خلص. بقول لك مش هنروح الهابي مول؟ لا والله نفسي اروح. والله ما تيجي نروح، ما تيجي؟ ماشي، هحود عليك ونروحوا سوا. ماشي، على ما المخفية تقوم. يا رب. خدها، هي والبغلة اللي واقف ده. بقول لك ايه، السجاده اهو. عايز مني حاجه تاني بقى ولا اخش انام؟ تخش تنامي؟ عايزك تلحق اول قطر، هتدلع حدانا البلد عاد، عمتك مسويه لي حلة محشي، هتروح تجيبها وبقرجع يا اخويا نام عاد، وانا بستنفع منك ايه في يومك؟ ما انت زي البغل. بقول لك ايه بقى، انا ابوك ياض عاد، ما تتغباش. انا مش هرد عليك غير بكلمه واحده.